محمد درود بر علی حاجت روا محمد مشکل کشای ای کریمی از خدا نیمی کبر و ترسا و بیخورداری دوستان را کجا کنی محروم که با دشمنان نخداری ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين يا إمام الزمان يا مولانا أنت قوتي وأنت سندي وعليك الاتكال يا خاضر يا موجود يا كريم حسين اللهم لك الشكر والمعين جزاك الله خيرا.